روعه. طب ليك شو، في عندي مايلات وبدي اسافر انا وعائلتي اعمل ski. شو؟ زبطت؟ شو؟ ايمتن؟ ما في شيء قبل حزيران؟ حزيران؟ قولوا لي في ثلج بحزيران؟ حزيران قال. انت ومشاريعك. معقول شكلهم؟ فكرينا عم تتلج بالصيف وانا رح افطس عنه. هي لبنانية؟ جرستينا. كنا جايين نعمل ski. قصدك ski nautique؟ خلص بقى. هي لا ما بيمشي الحال استاذ، ما بيمشي الحال. شو هيدا حزيران؟ معقول؟ مع بطاقات ميد مايلز من بنك ميد ما بيصير معك هيك قصص. أمن سفرتك وين ما بدك مثل ما بدك. بتعرفي شو يمكن؟ Baby keep smiling. You know the sun is shining.